لا تسمي نفسك سابح اذا ما تسبح هاي السبحة. لا، اوقف بروح امك. اول شيء نستلم السلة ونخلي بيها اماناتنا، او نصعد فوق حتى نتونس بتجربتنا. نخلي ملابسنا ونقفلها، واول شيء نروح للساونا الملحيه. راح يحفر لك حفره وبعدين يدفنك بيها، وراح تحس بحروره وراحة مو طبيعيه. ودير بالك تتخيل انت مدفون. وهذن فوائد الساونا الملحيه. هسه نروح حتى نطيح الملح بالدوش، وبعد ما طاح هسه نروح للساونا الحراريه. لا، هنا راح تنشوي شوي وتحس نفسك دجاجه، والحروره منين تجيك ما تدري. بعد ما بقينا 10 دقائق تقريبا، هسه نطلع ونتوجه للساونا البخاريه. هنا من صدق اللي بصفك ما تشوفه. نبقى تقريبا 10 دقائق وبعدين نطلع ونتوجه للجاكوزي الحار. نقعد بالمي ونسترخي، وعلى هاي القعدة غير لو عنده مخده كان صدق نمت. وهسه نروح للجاكوزي البارد، وهنا المي من قد ما بارد يسوي لك واهس، تتحرك، تمشي، تغوط. وبعد ما خلصنا نجي لهاي الغرفه. تقعد هنا وتسترخي على هاي الصبة اللي حرورتها رهيبة، وهنا تقدر تكاسر ماي وتخدم نفسك بنفسك. واذا تحب هنا الجلاف راح يطلع لك.